Les amis، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ انا اليوم يلاه جيت من الداخله. توصلت بزاف ديال les messages ديالكم كتسولوني على الحالة ديال نرجس وشنو وقع ليها بالضبط. Alors كاين بزاف ديال الصفحات اللي كتبوا شي حوايج، كاين منهم شي حوايج صحاح وكاين منهم شي حوايج ماشي صحاح. Donc اليوم قلت ندير لكم هاد la story هادي باش نقول لكم شنو واقع exactement. Donc نرجس البارح فاقت في الصباح، عيطات ليا، قالت لي: سحر، طلعي عندي la chambre، راني ما كنحس براسي ماشي هي هذيك، قلبي كيضرني بزاف. Donc قلبها كان كيضرها بزاف وصدرها كامل وظهرها، كتحس بحال الماس كيتخشاو فيها. Donc انا قلت لها نعيط لك للطبيب ولا نمشيو دابا لشي hôpital، ما بغاتش. Mais finalement تزاد عليها الحال ومشيت la réception de l'hôtel، قلت لهم جيبوا لنا شي طبيب ولا l'ambulance ولا شي حاجه. Donc effectivement جات l'ambulance حيت زاد عليها الحال بزاف. مشينا l'hôpital ديال الداخل.